ما قاله إلياس جعلنا نغير زاوية الموضوع. كيف لطفل في سنه يعيش الكآبة والشعور بالذنب بدل تمتعه بطفولته؟ كاين واحد العباد نعرفهم في الاخر يعوموا في الواد، يعوموا، ما كان والو، يروح للدار يلقى الدار محطة بالزنك هكذا، ما كان والو، مش يريح، ما يقدر يتنفس، ما كان والو غير الظلمة في الدار. هذا ما كنت ندير في فودان، بعد بطلت خلاص، كرهت كره فوق في السقالة. من بعد خلاص بطلت، كرهت شغل خلاص، وليت ما نروحش، وليت نخرج ساعة ساعة لهنا، خلاص كرهت. وليت كل ما خرجت طين ما نجي نوصل لهنا خاف كش ما يديروا لي في الليل، وكش ما عفسه يجوا شو واحد يقريسيك ولا كش ما عفسه في الليل منه تخاف. شو ما كاش الامان، ما كاش الامان كاع. واحد الدراري هكذا عن بالهم كي يخرجوا من المسجد حيعاونوا والديهم، بصح مع الاخر لقاو روحهم مع الفئة تاع المخدرات، الدخان، الكيف، كلش، عادوا يديروا كلش. خلاص لازم يسحبوهم طريقة، ما يقدروش يقعدوا وحدهم. كارثة، انهيار، انهيار دي خلاص، تنهار حياتنا كاع. لازم نولوا شغل ما ناش عباد، نولوا حيوانات في غابة. ناس راهم يعيشوا la belle vie وحنا انا لا. نحس بالنقص، نحس روحي ناقصني بزاف حوايج، ما نحبش نحرجو بزاف. بابا هو اصلا مسكين هذاك داير عمليه من قلبه، ما نحبش كاع نزيد عليه. ما نحبش كاع نحرجو، ما نقولوش كاع لا جبتنا لهنا ولا هنا، قدر الله ما شاء فعل. هكذاك يكرهوا القرايه، قاعدين يحبوا يدوروا برك، خردوا يلموا الزوابي، ما كان والو هنا. اي والله هذه البلاد عايشين فيها غير زوبيا. كي نشوف الدراري في التلفزيون، نشوفهم ناقين، نشوفهم يلعبوا هكذا فرحين، بصح انا jamais نقيت، انا دائما موسخ، انا ماشي ناقي قاعدين انا، وانا حاب نكون ناقي ونقرا ونولي هكذا كما الدراري هذوك ناقين وقاريين. نحب نفرح هذه الفرحة، خرد حديد نيلو وخبز نبيع ونصرف على الدار، على يما، على بابا. ها رانا ساكنين في الواد، هاك تشوف هذه حومتنا. انت باباك ويماك ما تلومهمش اللي جابوك لهنا ولا؟ ما نقدرش نلومهم، هذا بابا يما، لا غالب، ما نقدرش نلومهم. انت محتم عليهم جابوك لهنا؟ لا غالب، وانا محتم عليا جيت هنايا، ماشي جيت زعما هكذا normal، جيت وحدي ولا محتم عليا. وزير السكن بوتفليقه اي وزير يجي بات هنا ليله، كي تكون طيح الشتا ولا في سخان يجي بات معنا ليله وما يعطينا والو، يجي بات يسي ليله، يبعث يجيب ولادو يرقدوا ليله لهنا والله يسمع.